هذا الزندول كيف يخلوه هنا عشان يقحم؟ السلام عليكم، معكم منذر من قناة Infinite Gaming، واليوم رجعنا لكم مرة ثانية في لعبة SpongeBob SquarePants. اللي ما شاف الجزء الاولاني او الفيديو الاولاني يضغط على هنا يا شباب، وخلونا نكمل سبونج بوب يا سادة. طبعا وقفنا هنا اخر مرة وكنت اتساءل ما فائدة هذا ال box يا جماعة، وطلع ان هذا ال box لما تدخل هنا يصير هذا المكان اللي وقفنا فيه الفيديو الاولاني. فخلونا نستكمل ما تبقى من اللعبة. طبعا لعبة جميلة بصراحة، لعبة جديدة يستحق المعاناة وسهر الليالي، يستحق. اوه حصلنا على ال gold sponge. طبعا spoon الثاني، مع انه كان يعني عادي يعني. Okay من هذا؟ And toys and mail that Patrick is surrounded by robots and needs my help. من هذا اللي ما عنده خشم؟ Well, if massaging your feet will save Patrick, then massage I must. Massaging your feet isn't working. I think I'd better try a more direct approach. Okay يعني يبغى massaging. والله يبغى massaging. Here I come, Patrick. هذا هو منقذ الباتريك. دوك. شيل كفوف مالك، ويش عندك معصب؟ بعدك معصب؟ حاكيني مالك، ايش فيك؟ شل ها. ايه صاير شديد انا حاكيك. اوه زحلطه انه صعب. اوه يا drifting drifting. Okay wow ممتاز، كنا في زحليطة. You need to get a Patrick to help him put his under bringing. The robots are guarding them to heaven. Alright. والله اني ماني فاهم شو تبون مني. شيل الضربة القاضية. ايوه spring rings. شيل شيل. لا شوف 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 شوف، على بالي انه ما ادري. اي انا ادري ادري انا. شيل double kick كف، double kick كف، اعطيك كف على وجهك. تعالوا شيل شيل. فكر انا ما في معلوم، انا كل شيء معلوم. شيل كف شيل كف شيل يلي تصنع روبوتات. شيل كف شيل panties شيل panties. هذا panties ماله انه متروس، ما يرد زيادة. خل اروح. Okay ليش هذا قرقر؟ ليش؟ وش مشكل؟ خله. ايوه okay. لا يا شباب اللعبة ما انها سهلة والله، والله اللعبة انها ما سهلة والله والله. شوفوا هذا. Okay هذا اللي جالس تصنع روبوتات، ايش فيك يا اخي؟ لا تضررت يا زلمة. Okay شوفوا كيف حصلنا صديقنا. والله حتى احيانا انسى اساميهم، بس يعني سبونج بوب هو الاشهر واحد يعني، ما شاء الله عليه. تعب كثير ما اشتهى. Yes, Patrick. What's up? SpongeBob. Yes. Wouldn't I be? Oh, yes. Yeah, I found this. Okay. I don't know what it is, but okay. الله يهديك، بس الله يهديك من بعد هذا المعاناة كامل تعطي. اوه رحبوا معنا. تغير شباب من سبونج بوب الى من اسمه الى بسيط. شوفوا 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 حفوقد حفوقد. وش اسوي فيه هذا؟ شو اسوي فيه؟ اشيل الكفة وبعدين throw. Okay شيل القحة شيل القحة شيل القحة، اقول لك شيل القحة. اوه نكسر علينا القحة. يعني الحين نحن نلعب مع شفيق، شفيعة. انا ما اعرف هذا شفيق ولا هذا بسيط. هذا بسيط صح؟ شباب اكتبوا لي في التعليقات ساعدوني يعني. Jellyfish، jellyfish، اتصفيع jellyfish. هذا يضرب كرشه ولين. هذا لازم، نحن لازم نكلمه اتوقع. هذا yo yo، حاكيني، what's up؟ شوف كيف يمشي، بطران بعده، غيب. شباب، لازم نشيل هذا الجحة علشان نصوب هنا. لا، كيف اصوب؟ Okay، لحظة شوي. Okay، لا حول ولا قوة. كسرها القحة، كسرها، كسرها من وزنك يا الزندول. لا حول الله، عقل قح عقها. Okay، شوي شوي. فهمتك. شيل شيل شيل. Yay، فتحنا البوابة. Okay، لا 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 لا، حبيبي حبيبي، لازم نسوي concentrate، في تركيز. تعال مني. ايوه، شوي ورا. Sure gotta carry a lot of stuff around. Wow، checkpoint. Okay، checkpoint يا شباب معناته انه اللعب جالس يتسيف، ولكن نحن مستمرين. اوه اوه، تعور. I don't think SpongeBob's underwear fits quite right. Oh my God، شفتوا كيف قوي هذا؟ Hey, you barnacle head! Watch where you're going! بلاتون. Down here, you هذا هو الشرير يا سادة. هذا هو اللي جاب روبوتات وبعدين قالوا له don't obey، يعني لا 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 تطيعوني، اعصوني. طبعا نحن الحين نحاول نتساعد مع بعضينا، نكون حلوين مع بعضينا. طبعا سبونج بوب هو المسكين يعني اللي قرر انه يساعد، شفيق وبسيط وسلطع، ما شاء الله عليه. اوه يا ها، oh my God، oh my God، انه الحمم البركانية، انه الحمم البركانية. ولكن هذا الوحش قوي ما شاء الله، قوي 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 جدا، قوي جدا. شيل، افتح. الحين لازم افتح الاثنين. شيل. Wow، فتحنا لا لا تقول. بطلة. خلينا ندخل. طبعا هنا في حمم بركانية، لا تقتلوني، انا جاي من بعيد والله، جاي اساعد سبونج بوب. Okay، شوفي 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 كيف اشلك يا اخي، حاكيني، ابغى. اوف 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 اوف. Wow، نجونا بعجوبة. Okay، اتوقع هذاك الجح ممكن انك انت تاخذ. Okay حلوين، checkpoint حلو. لا لا لا، شوفوا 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 شوف، الحين صار الموضوع اصعب من اول. لا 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 لا، كان بيقص علي والله، لكن ما يقصوا على الوحش هذا. ركز ركز ركزوا معايا. لا لا، شوف. Okay شيل هذا. نحن عندنا. Okay لحظة لحظة، تركيز يبي له تركيز يا شباب. بعدين ضرب قاضية. اوه شيل. Okay لا، وش اسوي؟ ممكن اخلي جح يعني مثلا، ممكن اخلي جح بدالي. شفت كيف؟ فكر انا ما في معلوم. والله الجح مفيد يا شباب، يعني حقيقي مفيد، يعني حقيقي حقيقي مفيد حقيقي. وش اسوي بهذا؟ بعدين انط فوقه. Wow لا، شوف بعد، والله كان بيتكسر. لا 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 لا، هذا الزندول كيف يخلوه هنا عشان يقحم؟ لحظة بشيل هذا الجح. Okay خليه في هذا الجح، وبعدين نط نطتين. لا yes. الحين يبون يشيل الجحوح. شباب وش جمع كلمة جح؟ هل هو جح ولا كيف؟ لا wow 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 wow، في آخر دقيقة ونحن نضرب sliding في الحمم البركانية. أرجوك لا. Okay. Don't think SpongeBob's underwear fits All quite right. لا. Come on man. Wow ما رجعوني ورا. هنا في جح. شباب ترى اللعبة جدا صعبة جدا جدا جدا. لا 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 ما صعبة جدا يعني، لا بأس فيها، بس يحتاج لتركيز والله، يحتاج لذكاء في بعض الأحيان يعني. لا تكون كذا يعني، لا تلعب مثل واحد اسمه منذر، لا تلعبه مثله، لازم تركزوا. شيل هناك، روح انتظرني هناك، انتظرني بسرعة بسرعة، بيخلص القح، بيخلص القح كيف عاد ما فهمت. Okay alright alright man، yo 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 what's up man. عطى نقزة، عطى نقزة، لا عطى نقزة. ايه اوه وصلنا على ال checkpoint يا شباب. شيل يا السمكة، شيل يا السمكة، شيل. ليش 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 دور، ليش دور الحين ليش؟ Okay ما علينا شباب. تذكروا دائما انه نحن لازم نساعد سبونج بوب، لان سبونج بوب ساعد الكل، فلازم نرد له الجميل. شيل. Wow ها يعني انت اللي جالس تصنع. نجونا بعجوبة. جيوا اثنين، بعطيكم اثنين triple combo يا شباب، triple combo يا شباب. شيلوا شيلوا بالكرش مالي. Wow افتح لي البوابة، افتح لي البوابة. جميلين حلوين. طبعا هذه اللعبة يا شباب في خريطة. اوه Mister Salty. Jellyfish. Good thing too. That monster has been stinging all my good customers in their poop decks. I hear that you can find him up top of Old Sport Mountain here. Go. طبعا مستر سلطع لكل الناس اللي ما تعرفه عنده مطبخ وجميل ومطعم، يعني اللي ما شاهد عمايل سلطع ويجرب البرجر مال سلطع بصراحة جميل. أنا أفكر أفتح مطعم اسمه سلطع. ولكن إلى هنا يا جماعة، أتمنى أن أعجبك هذا الفيديو. اضغط like واشترك، وإذا أنت ما مشترك اكتب لي في التعليقات وإيش أسامي اللعاب اللي احنا لعبناها. إلى أن نلتقي في فيديوهات ثانية، سلام. How heavy is that? Light work with the bass on the track, on my face to the back like I'm taking a slap. I need a drink.